عيد الأم ما بيقطع بلا ورد. اليوم نحن جينا على محل ورد لنشوف العالم ليه بيختاروا يقدموا لها وردة بهيدا العيد. اخذ ورد لماما ولتيتا ولأم رفيقتي، لأنه أغلى شيء عندي هن، والورد بيعبر عن كل شيء هيك حلو بهالحياة. وكل عام وانتم بخير لكل الأمهات، وخاصة شيء أمهات الشهداء. شو بتوجهي رسالة لأمك؟ بحبها كثير والله يخلي لي إياها، ولولاها أنا ماشي اليوم. الحمد لله هلا كثير الإقبال منيح. إذا بعدنا ما صارت الظهر، بعد العالم ما ظهرت من مدارسها من أشغالها، وصرنا يعني شايلين نص بضاعتنا، فالحمد لله كتر خير الله. رمضان كريم والأم غالية، كل العالم يعني كل العالم بدها تحتفل فيها، الفقير والغني وكل حدا، يعني هي أغلى شيء بالدنيا الأم. لكل زهرة قصة ولكل باقة معنى، فكيف يختار الناس ورودهم؟ مام بتحب الأوركيد كتير، فجيت خصيصا عشان أخذ لها أوركيد، هي لأن بتحبها طلبتها يعني. شو بتقولي لها بهالعيد؟ بقول لها كل عام وأنت بخير وبحبك كتير، الله يخلي لنا إياكي زينة البيت. هدية بسيطة لكنها تنبض بالمعاني. في عيد الأم يبقى الورد رسالة حب، تقدير وامتنان لا تنتهي.